المساءلات، إذا لم تكن مادريديستا فأنت خصمي. ليس ديربي في الليغا، بينما هي كأس ميشيل بلاتيني، كأس الويفا لدوري ابطال اوروبا. يهرب دي ماريا ورقه صفراء ديكوي بورس. هاجوا وماجوا هنا في استاد لشبونه، حرموهم من مرتده قاتله، حرموهم من كره للهدف. هذه هي اعطاها رونالدو. جارث بيل جول. جارث بيل مش ممكن. انتظرتها هدف وحلم بها آل مدريد في الشباك. الويلز ماذا أهدر؟ الويلز كيف ضاع كرة العمر؟ مش ممكن على الكرة فرص والكرة جوال. رونالدو يمشي. الله عليك يا البلجيكي. كرة الثالثة رونالدو من يضرب الكرة الثالثة، والكرة ضاعت، كانت قريبة. الراموسي والجناح، الراموسي وسع كرة ضاعت يا الميرينجي. الراسية ديتونت، الطلعة الارتقاء فماش زي رونالدو. ترجع كرة خطيرة جدا. محاولات بالجملة. جارث بيل يهدر من جديد، ولكن ما زالت خطيرة، والكرة ترفض الريال. يهرب جارث بيل. مش ممكن يا بيل. ماذا تفعل يا بيل؟ مش معقول. ترجع رونالدو. مش ممكن. ضربة جزاء. مارسيلو يقلب الفاينل في الشوط الثاني. اخر كرة تمشي بالراس. جول ده الملكي. ريال مدريد. الملكي يتعادل. مش ممكن. بالقوة تدخل، بالبنية تدخل، بالساق تدخل، بالراس تدخل. راموس يدخلها الشباك. الله يا راموس، منقذهم، ملهمهم، مدون الانفجار. يخسرها مع لوكا مودريتش يصاب. لوكا مودريتش أراد تكرار سيناريو ملعب أولد ترافورد. دي ماريا يعدي. لحظات تاريخية للفرقة الملكية. جارث بيل بالرأسية، سلطان اللعبة الشعبية يسجل الأسبقية. ريال مدريد يقلب الدائرة. يا ريال يا بطل الأبطال، يا ريال يا حكاية أجيال وأجيال، يا ريال يا خيال، كل الخيال، كل الأوصاف شوية عليك. تاريخك وحاضرك يناديك. كوكب الكرة عنده سلطانه، المدريدي عملاق حاكم زمانه. الريال قمر الزمان، بدر البطول، ما كيفه حد فريق الذهب. مارتشيلو يسدد. جول. فانا الملكي السلطان يعود بعد 12 عام. مارتشيلو هو وحده. الريال يا بطل الابطال، يا ريال ما كيفك حد، يا ريال يا حكايه. والله كل الاوصاف شويه عليك. قمر الزمان. ضربة جزاء للدون، ضربة جزاء رونالدو. شيء كبير يا عمري. الملكي ملكي مهما صار وكان. رونالدو جول. فعل التورنادو. الريال الابطال قالوا عليك شعار وشعار. يا رونالدو يا ريال، انتم الليله ابطال الابطال، انتم اسياد هذا الزمان. ترفع العاشرة العالية الغالية يا إيكار. كاسياس والريال كامبيون دي أوروبا. كهربائية الأجواء في سان سيرو أمامكم مشاهدينا الكرام للمرة الثانية في ظرف 3 مواسم. يتواجد هنا العاصمة مدريد في أعلى سقف الكرة الأوروبية. حوار النار، نهائي النجوم الكبار. جارث بيل سادة عجيبة. واو، شنو هذا؟ يان أوبلاك
يان اوبلاك السد الكبير. توني كروس، كروس يوزع، جول! الريال زين الدين زيدان برشا فنان. الريال يقول انا بطل الابطال. الريال عال العال، جابها له، حتى له راموس، حتى له كرة ألمانية بالمليمتر يا حبيبي، بالمليمتر. وراموس أسرع من الكل، هو الحل، يسجل هدف الذهب بفريق العجب. 1-0 للريال. هات فنونك، هات جنونك، هات. كريم جول! يان اوبلاك 1-1. كريم يصطدم بالصخرة السلوفينية. يان اوبلاك يسكن يوزع. رونالدو يا رونالدو، شوف الصعود صاروخي للامبراطور. لوكاس فاسكيز رغم صغر السنين يتقدم، يمشي، يحاول. فاسكيز جول! النجاح الاول للوكاس فاسكيز. يجمد يان اوبلاك في مكانه. مارتشيلو اليساري البرازيلي، يمشي مارتشيلو باليسار، جول! شوف الجرينتا الوارثي باي يتقدم، كانت باي يصاب، وجول! جول وانفراج في جماهير الريال. 3-3. راموس من اجمل ما يكون. راموس بكل الفنون. 4-3 للريال. فران ضيع الكرة. فران، كرة التاريخ، كرة الزمان. الله رونالدو سيهدي الكأس لريال مدريد. الدور الامبراطور. جول! ريال مدريد على سقف الكرة الأوروبية. زين الدين زيدان أول مدرب في تاريخ فرنسا يكسب كأس رابطة الأبطال الأوروبية. دييغو سيميوني بدموع الأرجنتينية. وهذه البنية للأتليتيكو صعبت علي والله يا عيني. نار وبركان في مدرجات سان سيرو. ريال مدريد 11 لقب، فريق الذهب، هو العجب. بس زين الدين زيدان برشا فنان، برشا فنان. ريال مدريد مشاهدينا الكرام يكتب تاريخ، هو الأقوى في أوروبا، هو السلطان، هو حاكم الزمان. الريال ما كيفه حد. اللهم صل على النبي. الريال وحده. وكريستيانو رونالدو الفانتوم، الشبح الذي يظهر للجميع. رونالدو يقرب، كرة جول، كارفاخال، رونالدو جول. متعود دائما، ضربهم مدريد، ضربه كريستيانو رونالدو. انا بقول في البدايات انه رونالدو واخد برشا عن جيجي بوفون. هذا الجول صاروخ ماديرا، جولاتو ديل ميرينجي. زيزوش حدد لها. شوف الكرة كيف دارت، وشوف الروس كيف داخت ودارت. اليوفي داخ، الريال يدوخ، رونالدو يضرب ويفرح. اول شوط عليه حطها له، 7 شوطة في 5 ماتش، حط له 6 في الشبكة. مش ممكن على تجرؤك على النمبر 1 يا نمبر 1 الحراس جيجي، نمبر 1 الملاعبية الجوليادوريس كريستيانو رونالدو. كارفاخال، مودريتش جابها بيديه، صد الحارس جيجي بوفون. الريال يضغط، وكازيميرو جول 2-1 المدريد عن طريق كازيميرو. حتى الكرة مشات السامي، والسامي بدلها ويبكي يا سامي اليوفي. واسم الريال ثابت، اسم الريال يبقى، اسم المدريد يواصل، اسم الشامبيونز يتواصل مع عشقها للريال. ماذا بينك وبين الشامبيونز يا زيزو؟ رونالدو الكرة الثالثة والهوى، ختموها، فجروا البوفون واليوفي.
مدريد والليلة عيد، 5 والخميس عليكم، الليلة رونالدو يساهيكم، 5 والخميس عليكم، كريستيانو الليلة يساهيكم. ايش باش تشد يا بوفون؟ تمشي له يمين يجيك يسار، تتحرك يسار يتكلم من اليمين. الله يا رونالدو يا البرتغاز، كبير فوت شعلن جول. 3 مدريد 1 باع وروح يا اليوفي. شوف مارسيلو اللياقة البدنية، المهارة والرباعية، الرباعية اسينسيو. فانتاستيكو مدريد، un grande مدريد في ليلة المؤانسة، 4 في ليلة الإبداع، رباعية. يا الله يا الله، الأربعة توجع، الأربعة ما تخليك تنام الليل، الأربعة تخليك تاخذ مسكنات مهدئات. مبروك للجمهور المدريدي في كل مكان، الكاس 12، النجمة 12. عزيزي المدريدي، ليصلك جديد الملكي بلسان المعلقين. أثبت وجودك بالضغط على الزر لايك تشجيعا لنا، ولا تنسى الاشتراك وتفعيل زر الجرس بالقناة المدريدية الأولى في الوطن العربي.